الملكية بالكويت. هذه المباركية، سوق المباركية بالكويت. هذا سوق البلوكات بالكويت، سوق البلوكات كله أقمشة، أقمشة رجالي ونسائي. بس الحين السوق فاضي، اليوم جمعة، يعني اليوم جمعة الساعة 10:30 مسكر السوق كله. هذه كلها محلات أقمشة، هذه بنوك. هذا سوق البلوكات بالصفات، الأقمشة هنا كل أقمشة نسائي، وهنا كل أقمشة رجالي. هذا سوق البلوكات، سوق الصفات بالكويت. هذه كل محلات أقمشة رجالي. الحين موسم الشتاء خلاص، تحصل كل المحلات الرجالي ثياب صوف انجليزي وكشميري وياباني واشكال والوان. وهذا هنا محلات النسائي. هذا سوق البلوكات بالكويت. Ladies and gentlemen, yes.
تقبل الله تقبل والله منكم صالح الأعمال. طلبوا لي قهوة، جاتني قهوة آيس مستني السندويش بس، يعني قهوة مثلجة كيف طعمها؟ أوف والله قهوة قهوة محترمة والله، بس نايس قهوة قهوة بن، يعني مقاربة بدون سكر، مقاربة إلى إسبريسو وكذا مرارتها، شيء محترم والله. تقبل الله تقبل والله منكم صالح الأعمال. انتظار ساندويتش. أيوة هاي سيد. Thank you. Have a good day. Welcome. يلا توكلنا على الله. ترى الكيس الصغير هذا خطير، يعني لا تفكرونه سهل. يعني الكيس الصغير داخله هذه الشطيرة. شطيرة كبيرة ما هي سهلة. هذه الشطيرة مثل ما تشوفون ما شاء الله. دجاج وجبن وحركات وبركات. يسر علينا وعلى المسلمين. بسم الله. ومثل ما تشاهدون الشطيرة خطيرة، يعني شوفت عينكم الشطيرة خطيرة، سايح منها الجبن ومقسومة نصفين، شطيرة خطيرة. الحمد لله على النعمة، اللهم ادمها نعمة واحفظها من الزوال. خلصنا النص الأول، نص الشريط، نص الشطيرة، خلصنا نصف الشطيرة الأول ودخلنا على النصف الثاني. دعواتكم معانا والحمد لله رب العالمين. تشاهدون الجبن كيف سايح على الدجاج المشوي، طلع شيء احمر ما ادري ايش الاحمر هذا، لا طماط، طعم طماط. الحمد لله رب العالمين. ترى طعمها الزبده، يعني العزيز زبده. خلصنا الشطيرة وشربنا العصير، ندخل على القهوة الحين، نمزمز على القهوة. والله قهوة تفاجأت عليها صراحة، أنا أول مرة أشوف قهوة باردة ثلج، يا ثلج بهذا الطعم وبهذا القوة، أقوى من القهوة العادية اللي نشربها. طعم البن يعني شيء قوي، ما ادري يعني شيء مصنع ولا شيء طبيعي، ولا بس اعتقد انه طبيعي، شيء يعني خلاصه شيء مركز. والله العالم علينا وعلى من يشاهدنا بالعافيه. ومثل ما تشاهدون الشطيره خطيره، شوفت عينكم الشطيرة خطيرة، سايح منها الجبن ومقسومة نصفين، شطيرة خطيرة. الحمد لله على النعمة، اللهم ادمها نعمة واحفظها من الزوال.